محمد مفتاح الفيتوري. ولد بدارفور غرب السودان عام 36 و900 ألف لأب ليبي وأم سودانية. يعد من رواد الشعر الحر الحديث، لقب بشعر إفريقيا والعروبة. عاش سنوات بين مصر والسودان ولبنان، عاملاً في الصحافة والإعلام ثم دبلوماسياً في ليبيا. توفي الفيتوري بالمغرب عام 2015 عن عمر ناهز 80 عاماً. قال الفيتوري: يا أخي في الشرق في كل سكن، يا أخي في الأرض في كل وطن، أنا أدعوك فهل تعرفني؟ يا أخاً أعرفه رغم المحن. إنني مزقت أكفان الدجى، إنني هدمت جدران الوهن. لم أعد مقبرة تحكي البلا، لم أعد ساقية تبكي الدمن. لم أعد عبد قيودي، لم أعد عبد ماض هرم عبد وثن. أنا حي خالد رغم الردى، أنا حر رغم قضبان الزمن. إنكن سرنا على الشوك سنينا، ولقينا من أذاه ما لقينا. إنكن بتنا عراة جائعين، أو نكن عشنا حفاة بائسين. إنكن قد أوهت الفأس قوانا، فوقفنا نتحدى الساقطين. إن يكن سخرنا جلادنا، فبنينا لأمانينا سجونا. فلقد ثرنا على أنفسنا، ومحونا وصمة الذلة فينا. الملايين أفاقت من كراها، ما تراها ملأ الأفق صداها. خرجت تبحث عن تاريخها، بعد أن تاهت على الأرض وتاها. حملت أفؤسها وانحدرت من روابيها وأغوار قراها. يا أخي في كل أرض عريت من ضياها وتغطت بدجاها. يا أخي في كل أرض وجمت شفتاها واكفهرت مقلتاها. قم تحرر من توابيت الأسى، لست أعجوبتها أو مومياها. انطلق فوق ضحاها ومساها.